اهلا بكم متابعين قناة راديو كورة. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة عشان توصلكم اخر الاخبار وكمان البث المباشر لاحداث المباريات. ولو عجبكم الفيديو يا ريت تدعمونا بلايك. والخبر اللي معانا دلوقتي، حازم امام بيقول مش هنجبر كوبر على اعادة حسام غالي للمنتخب. أكد حازم إمام عضو مجلس إدارة اتحاد الكرة المصري إن مجلس إدارة الاتحاد مش هيقدر يجبر كوبر على ضم حسام غالي للمنتخب المصري. وأضاف حازم في تصريحات لسي بي سي إن اتحاد الكرة اتدخل بصورة ودية لإنهاء الخلاف بين كوبر وحسام غالي. وقال كمان إن على الصعيد الشخصي كان بيتمنى ضم حسام غالي للمنتخب في البطولة الأفريقية، لكن لازم نحترم وجهة نظر كوبر. وقال مش هنجبر كوبر على ضم غالي ومش هنضم غالي علشان نجامله، ولازم انضمامه للمنتخب يتم بصورة طبيعية وبدون أي تدخل. وقال إن غالي من اللعيبة الكبار وقدر إنه يظهر خلال الموسم الماضي مع الأهلي بشكل رائع. وأشارت بعض التقارير لوجود خلاف بين كوبر وغالي وأسامة نبيه بسبب دفاع قائد النادي الأهلي عن لعيبة فريقه في المنتخب والمطالبة بمعاملتهم بصورة أفضل. مستنيين رأيكم وتعليقاتكم على الخبر، وما تنسوش الاشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد، وشكرا ليكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وما تنساش كمان تعمل اشتراك علشان يوصلك كل جديد مننا. قناة راديو كورة، أخبار الرياضة كلها في إيدك.